السلام عليكم. ان شاء الله اليوم نديرو واحد لا ريفيزيون لو ديبول ار سي. بالنسبه هذا اول بارتي في الالكتريسيتي. دونك لو ديبول ار سي دونك عندنا ريزيستانس و الكوندنساتور اللي عنده واحد لا كاباسيتي اللي هي سي. الوغ نديرو اليوم نديرو في هاد لا فيديو هادي بعدا اول حاجه اللي هي ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لا شارج ديال الكوندنساتور. Le circuit simple هو يكون عندك générateur de la force électromotrice E et résistance et condensateur اللي la capacité ديالو هي C. Alors l'équation différentielle في الكا ديال لا شارج ديال الكوندنساتور نديرو l'équation différentielle vérifiée par le UC, la tension au boron du condensateur. Alors, on a loi de additivité de tension, la loi de Maillot en général. UC, la tension au boron du générateur, plus la tension au boron du conducteur ohmique de résistance R, est égale à la force la tension au boron du générateur, l'IA E. Alors, دابا خاصنا هادشي كامل اللي هنا نرجعو ان فونكسيون ديال يو سي باش نكونو ديتيرمينينا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي. الوغ اون يو ار ايت ايغال ار اي وهذا هو الوضع. دونك يو ار ايت ايغال ار فوا اي افيك هنا افيك اي كنعرفوها هي سي في الديريفي ديال يو سي. الوغ يو ار هي ار في اي و اي هي سي في دي ديال يو سي سور دي تي. دونك اون رومبلاس دون بروميير ايكواسيون يو سي بلس يو ار اللي هي ار في سي في دي ديال يو سي سور دي تي est égal à E وهذه هي l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. Alors, l'équation différentielle vérifiée par la tension aussi, UC plus ER est égal à E, le cas de la charge du condensateur. UR, il y a R fois E, l'حساب الوضع, avec I, il y a C, dédié ici sur dt. Et donc, quand vous voulez UR, il y a R, C, dédié ici sur dt. On remplace dans la première équation. Donc, UC, il y a UR, il y a R fois C, dédié ici sur dt. L'équation هي l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. نقدو l'équation différentielle vérifiée par la charge Q de T. Donc le UC de T, UC ou bien Q de T. يعني Q. L'équation différentielle vérifiée par la charge UC, la charge Q de T. En général, بالنسبة للQ كنعرفو Q هي إزا of T. وعندنا كي هي سي في يو سي، هادو لي تيوريم اللي درنا في الالكتريسيتي. وعندنا يو ار على حسب الوضع هي ار في اي. وكذلك كنعرفوا بانه بالنسبه للطو يعني لا كونستانت دو طون هي ار فوا سي. وكنعرفوا بانه بالنسبه l'énergie électrique اللي ستوكي في الكوندنساتور هي 1 demi c u c كاري. دونك حنا هنا في هذه الحاله هذه كما كنعرفوا بعدا ان اي راه هي الديريفي ديال كيو وفي نفس الوقت هي سي وفي نفس الوقت هي اي ايت ايغال سي في الديريفي ديال يو سي. الوغ بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار كيو دو تي. الوغ غنبداو بنفس حنا مازالين في هذا السيركوي ديال لا شارج. دونك يو سي لا طونسيون او بورون ديال الكوندنساتور بلس لا طونسيون او بورون ديال الكوندكتور اوميك ايت ايغالا او. الوغ هنا هاد لا بارتي كامله خصنا نرجعو اون فونكسيون ديال كيو. الوغ اول حاجه اون كيو هي سي يو سي. دونك يو سي هي كيو على سي. الوغ حنا اول حاجه قدينا اننا نخرجوا يو سي اون فونكسيون ديال كي اي كنعرفوا اي ار ايت ايغال ار في اي افيك
avec I هي دي ديال كي سور دي تي. هنا كنت خدمت اي ايتيغال سيف دي دو يو سي سور دي تي لانني كنت كنديتيرميني ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي، وهنا خدمت اي ايتيغال دي دو كي سور دي تي لانني كنقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لا شارج كي دو تي. الوغ هنا غتصبح ليا يو ار هي ار في اي و اي هي دي ديال كي سور دي تي. On remplace هادشي كامل dans l'équation, la première équation اللي هي UC on remplace ب QLC plus UR on remplaceها ب R في D ديال Q sur DT est égal à E. Donc ممكن انني ملتيبلي هادشي كامل في R ou bien لا ماشي في R يعني في C ou bien نقسم كلشي على R. اما نضرب كلشي في C ونقسم كلشي على R لا ميم شوز. مثلا الا ضربت كلشي في سي غتمشي كي على سي في سي غتولي هي كي بلس ار في سي في دي ديال كي سور دي تي ايتيغالا ما ننساش حتى هذه سي في يعني ليطاب من هنا لهنا اون ملتيبليي في سي. الوغ او تقسم كلشي على ار. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو سي، هذه ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار كي. بالنسبه لينا ليكواسيون ديفيرونسيال حنا مازال في ليطا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. الوغ هذه بالنسبه لفيريفي بار يو سي، وهذه ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار كي. مازال لينا ممكن اننا نستعملوا اولا نديتيرمينيو ايكواسيون ديفيرونسيال وحده اخرى اللي هي باغ اكزومبل ديال يو ار. مثلا نديتيرمينيو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو ار دو تي. الوغ الا كنا كنقلبوا على ديال يو ار دو تي نبداو يو سي بلس يو ار ايتيغال او. خاصنا هادشي كامل هنا نرجعو اون فونكسيون ديال يو ار، يعني يو سي خصها نرجعوها اون فونكسيون ديال يو ار. اللي ما كاينش ما عندناش شي غولاسيون غدوزنا من يو سي ل يو ار. يعني الا لاحظتوا هنا باش كنا كنقلبوا على ليكواسيون ديال كي عندنا خصها هادشي كامل يرجع اون فونكسيون ديال كي. دونك يو سي عندنا كي كتساوي سي في يو سي، الوغ يو سي هي كي على سي. حنا قدينا نكتبوا يو سي اون فونكسيون دو كي. وكذلك يو ار لا طونسيون او بورن ديال الكونديكتور اوميك هي ار فوا اي افيك اي هي ديريفي ديال كي، و يو ار غترجع لينا ار في دي ديال كي سور دي تي. الوغ يو ار كتبناها اون فونكسيون دو كي ورومبلاسينا كلشي في البروميير ايكواسيون، وهذه ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار كي. كذلك اليو سي. دابا حنا باش باغيين ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار او ار ما عندناش شي غولاسيون غدوزنا ديريكتومون من يو سي ل او ار. الوغ ها هما ليكواسيون تقريبا لي تيوريم. الوغ هنا كنديروا واحد التريك اننا كنديريفيو هاد يعني هاد ليغاليتي راه صحيحه يو سي بلس ار ايتيغال او. دونك ديريفي ديال هادي ايتيغال ديريفي ديال هاد لا بارتي، هاد ديريفي ديال هذا عطينا ديريفي ديال هذا. الوغ هنا اول حاجه كنديروا هي دي سور دي تي، كنديريفيو هاد لا بارتي هادي اللي هي يو سي بلس ار كتعطينا الديريفي ديال هذا. دونك ديريفي اذا هذه هي الديريفي ديال يو سي على دي تي بلس ديريفي ديال يو ار سور دي تي ايتيغال ديريفي ديال او سي ان كونستانت واحد لا كونستانت اللي غتكون 12 فولت 10 فولت 6 فولت. دونك الوغ غتكون الديريفي ديالها 0. غيبقى لينا دي ديال يو سي سور دي تي. حنا هذا تنعرفوه لانه عندنا دي ديال يو سي سور دي تي، دي ديال يو سي سور دي تي فين ها هو ديريفي ديال يو سي، ديريفي ديال يو سي في سي هو اي. الوغ هنا الى ضربنا هادشي كامل في يو سي نورمالمون دي ديال يو سي سور دي تي بلس دي دو ار سور دي تي تيغال 0. دونك هذا حنا كنعرفوا ها هو نقادوه اون يو ار ايتيغال ار في اي، وكنعرفوا اي هي سي في دي ديال يو سي سور دي تي. يعني هادي هاد دي ديال يو سي سور دي تي ناقصاها باش تكون هي او ار هي ار فوا سي، ولذلك كنملتيبليو كلشي في ار فوا سي. اذا نضربوا كلشي ار فوا سي. الا ضربنا كلشي في ار فوا سي غتولي لنا هي ار سي في دي ديال يو سي سور دي تي بلس نضربو حتى هاديك في ار سي في دي ديال يو سي سور
درنا في ار سي في دي ديال يو ار سور دي تي est égale بلا ما نديرو زيرو في ار سي راه هي زيرو. الوغ هادي دي ار سي في دي ديال يو سي سور دي تي راه هي يو ار بلس ار في سي في دي ديال يو ار سور دي تي est égale زيرو. إذا هذا بالنسبة ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ لا طونسيون او ار. إذا ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ او ار كنديروها يو سي بلس ار تيغال او لأن في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. دونك كندخلو لا ديريفي على لي تيرم بجوج. ملي كنقول لي تيرم بجوج يعني هاد لا بارتي وهاد لا بارتي. إذا هادي كتساوي هادي الوغ الديريفي ديال هادي غيساوي الديريفي ديال هادي. الديريفي ديال او سي زيرو والديريفي ديال هذا هو الديريفي ديال يو سي بلس الديريفي ديال ار بارابور تي. الوغ دي ديال يو سي سور دي تي بلس دي دو ار سور دي تي تيغال زيرو. حنا كنعرفو او ار هي ار فوا اي و اي هي سي دي دو يو سي سور دي تي. دونك ار فوا اي راه هي ار في سي في دي ديال يو سي سور دي تي. الوغ علاش درت هادشي؟ ان او ار كنعرفها هي ار فوا سي في دي ديال يو سي سور دي تي. يعني هادي الا بغيت نتهنى منها خصها باش تكون هي او ار ناقصها ار فوا سي. الوغ الا ضربت هادشي كامل في ار سي ما عيطرا حتى شي حاجه. دونك هي ار فوا سي دي ديال او سي سور دي تي بلس ار فوا سي في دي ديال او ار سور دي تي. الصراحه هنا زيرو في ار فوا سي. دونك زيرو في ار فوا سي راه هو زيرو. دونك غتولي هادي هي او ار بلس ار فوا سي في دي ديال او ار سور دي تي ايت ايكال زيرو. وهادي هي ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ او ار في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. بقات ايكواسيون ديفرونسيال وحده نقدروا نزيدوها هي ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ اي لانتونسيتي ديال الكورون. الوغ هنا هذه حتى هي نزيدوها. الوغ هنا الى بغينا ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ اي دو تي. دونك ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ اي دو تي نبداو يو سي بلس او ار ايت ايكال مادام حنا مازال في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. الوغ هادشي كامل خاصو يرجع اون فونكسيون ديال اي. الوغ اش كنعرفو حنايا على اي ار غنتهناو منها هي ار فوا اي. دونك غتولي ليا هاد يو سي بلس او ار ايت ايكال او غادي تولي هي يو سي بلس ار فوا اي ايت ايكال او. حتى هذه ما عندناش شي يعني ما عندناش هذه هاي ولات اي. ولكن رانا هذه اي ار قدينا نكتبوها اون فونكسيون ديال اي. دونك اون فونكسيون اي ار هي ار فوا اي. قالت لنا يو سي ما كايناش شي غولاسيون غدوزنا من يو سي ديريكتومون لاي. الوغ كندخلو حتى هي ديريفي بحال اللي درنا في الكا ديال او ار. الوغ غتولي عندنا ديريفي ديال يو سي بارابور تي. دونك نديرو الايطاب كامله ندير لي زيطاب كاملين. الوغ هنا غتولي عندك ديريفي بارابور تي ديال يو سي بلس ار في اي ايت ايكال ديريفي ديال او. الديريفي ديال او راه معروف كونستانت ايت ايكال زيرو. دونك غنفرقوا هاد الديريفي. دونك هي دي ديال يو سي سور دي تي بلس الديريفي ديال ار فوا اي. دونك ار كونستانت يعني هي ار في الديريفي ديال اي بارابور تي. دونك الديريفي بارابور تي ديال ار فوا اي راه هو الديريفي راه هو ار في الديريفي ديال اي لان ار كونستانت يمكننا نخرجوها من الديريفي. الوغ هنا بالنسبه لينا دونك هي الديريفي ديال ار فوا اي هو ار في الديريفي ديال اي بارابور تي وهادشي كامل ايكال زيرو لان او كونستانت. الوغ هنا هادي شنو ناقصها باش تكون هي اي؟ انا نكتبها كاع هنا قلنا اي كتساوي سي في دي ديال يو سي سور دي تي. دونك باش تكون هذه هي اي خصنا تكون فوا سي. دونك هادشي كامل غنضربوه في سي. اذا هنا لا ملتيبلينا هادشي كامل في سي غادي تولي سي في دي ديال يو سي سور دي تي بلس ار في سي في دي ديال اي ديريفي ديال اي بارابور تي وزيرو ها هو فوا سي باش يبان لكم. دونك هادي ملتيبلي كلشي درناه فوا سي. الوغ هادي هي غادي تولي هي اي بلس ار في سي في دي ديال اي سور دي تي ايت ايكال زيرو. زيرو فوا سي راه زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ اي. اذا درنا ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ يو سي l'équation différentielle vérifiée par Q et l'équation différentielle vérifiée par ER et l'équation différentielle vérifiée par
l'intensité du courant يعني الاي. الوغ هادشي كله في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. دونك هنا هذا بالنسبه يعني ليكواسيون ديفيرونسيال. في اي راه كما قلت قبيله يو سي بلس او ار ايتيغال او ار هي ار فوا اي. دونك كنرجعوا هاد او ار هي ار فوا اي. غنبقى خاصنا يو سي ما عندناش شي غولاسيون غدوزها من يو سي الاي. الوغ كنديريفيو هاد لابارتي وهاد لابارتي. دونك هاد ديريفي دو هو زيرو. الوغ هي هاد ديريفي هذا هو الديريفي ديال يو سي بارابور لتي بلس ار في الديريفي ديال اي. الوغ افيك اي ها شحال كتساوي. دونك داكشي علاش ضربت كلشي في سي. الوغ من ضربنا كلشي في سي هادي سي زيرو سي هنا. وهنايا عندنا سي في دي ديال اي سي سور دي تي هو اي و ار فوا سي في دي ديال اي سور دي تي هو ار فوا سي في ديريفي ديال اي بارابور تي تيغال زيرو. دونك كل يعني ايكواسيون ديفيرونسيال عندها لا سوليسيون ديالها. في لي فيديو جايين نديرو عاوتاني لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. غير قبل ما نساليو هاد لابارتي بغينا غير من ناحيه لي غراف في الكا ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. اذا هنا لا شارج ديال الكوندونساتور كيكون عندنا يعني لا شارج ديال الكوندونساتور عندك كتكون يو سي en fonction ديال تي. نهضر على لا شارج ديال الكوندونساتور اللي تيكون فيه ريزيستانس كوندونساتور و جينيراتور. اذا هنا كتكون على هذا الشكل. دونك هاد الجراف يمكننا اننا نديتيرميني منه هذه نيشان. هذا هو يو سي ماكس اللي هو او. ولا طونجونت اون تي ايكال زيرو الا كملناها لا ريغل التقاطع ديالها مع الريجيم بيرمانون. اصلا هاد لا كورب اللي كتمثل يو سي اون فونكسيون تي كيكونوا فيها دو بارتي. لا بارتي اللي كتكون يو سي فاريابل اللي هي الريجيم يعني ترانزيتوار وباش كتولي كونستانت هنا يو سي كونستانت هي لا ريجيم بيرمانون لا ريجيم ستاسيونير. الوقيته يعني او لا دوري باش دوز من هذا الريجيم باش تولي كونستانت يو سي كتكون تقريبا 5 طون. الوغ هاد لا طونجونت الا كملتيها التقاطع ديالها مع الريجيم بيرمانون نيشان هكا هذه هي طون. الوغ هنا هذا بالنسبه يعني الاي سي. شنو كنا اي سي الجراف ديال اي سي. الجراف ديال كي اون فونكسيون تي كيشبه الجراف ديال يو سي حتى هو كروسونت هكا وحتى هو فيه نفس الحوايج اللي هنا غير هادي هكا هي كي ماكس واللي هي بالضبط هادي راها كي ماكس وهي بالضبط سي في او. وعلاش هاد الجراف كيشبه الجراف؟ الوغ راه حيت كي كنعرفوها هي سي في او سي. الا كانت لا فارياسيون ديال او سي هي لا فارياسيون ديال كي حتى هي الا كانت لا طونجونت هكا دونك هذه كامله هي كاين الجراف ديال اي. الجراف ديال اي اون فونكسيون تي تيجي ديكروسونت هكا ومناش كيبدا يتناقص هنا من اي زيرو. ونرجعوا نرجعوا مور هادشي ان شاء الله. بالنسبه لا سوليسيون نهضروا حتى على اي دو تي اي اون فونكسيون ديال تي و اي زيرو شحال كتساوي اي اون تي ايكال زيرو. دونك وحتى هاد لا طونجونت الا كملتيها فهي هي. وحتى الجراف ديال يو ار حتى هو تابع الجراف ديال اي لان يو ار كنعرفوها هي ار فوا اي يعني لا فارياسيون ديال اي هي لا فارياسيون ديال يو ار. وهاد من هنا كيبدا يتناقص من يو ار زيرو اللي هي او وكيكون هكا يعني هذه هي لا طونجونت الا كملتيها كتعطيك طو. وحتى هادو بجوج هما صراحه بربعه هادو فيهم دو ريجيم ملي فاريابل او كنقولوا ريجيم ترانزيتوار او ريجيم وفيهم ريجيم ستاسيونير. ملي كنقولوا ريجيم بيرمانون او ستاسيونير هو باش كتولي كونستانت لا ميم شوز بالنسبه لهم كاملين. هذا ملي كيولي هنا هذا هو الريجيم ستاسيونير وهذا ملي يولي هنايا زيرو. دونك كانت هذه هي لا بارتي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال او لي غراف ديالها. من بعد ان شاء الله يكون لا سوليسيون والتتمه ديالكم ان شاء الله. شكرا وان شاء الله يا ربي بالتوفيق وبالنجاح. وتبعوا في لي كور ديالكم وتبعوا الاسس ديالكم خصوصا في القسم اللي عندهم بروغرام وغاديين قادين وان شاء الله يكون بالتوفيق وتكون شي نقاط ممتازه ان شاء الله.